السلام عليكم. النهارده هنعمل مع بعض اكله حلوه قوي هتعجبكم قوي واقتصاديه جدا. لو جربتوها هتعتمدوها في مطبخكم وهتستخدموها على طول. اكله الناس المكسلين اللي مش عارفين احنا هناكل ايه النهارده. تمام كده، يلا بينا نشوف مع بعض. ادي دلوقتي انا معايا نص كيلو من البطاطس المسلوقه، واللي ههرسها دلوقتي زي ما انتم شايفين كده. ودي معلقه صغيره من السمنه، وممكن تكون زبده او ممكن تكون زيت زي ما احنا نحب. ودلوقتي انا مجهزه معايا البهارات اللي هي دي. تمام كده، عباره عن ايه؟ دي معلقه صغيره من البيكنج باودر، ودي نص معلقه صغيره من الفلفل الاسود، ودي معلقه بهارات اللي احنا كنا عاملينها سوا. وممكن تحطي بهارات فراخ او بهارات برجر او بهارات اللي هي تكون بهارات انت عاملاها في المطبخ عندك، يعني تكون متحبشه وطعمها حلو. وادي دي معلقه صغيره خالص من الملح بشطه بكمون، ودي نص معلقه من الملح. تمام كده. طيب هننزل بكل البهارات بتاعتنا دي على البطاطس اللي احنا هنهرسها مع بعض بالمكونات كلها بتاعتنا دي، وهننزل كمان ببيضة على المكونات بتاعتنا. ودلوقتي اهو انا نزلت بالبيضه بتاعتي، هقلب كل المكونات دي وهبدا اهرسها كويس قوي بالهراسه او الشوكه بتاعتك باي طريقه انت تحبيها. وادي دلوقتي بعد ما عجنتها كويس او هرستها كويس او مع بعضها، انا مجهزه دلوقتي معايا نص كوبايه من اللبن وبيضه زي ما انتم شايفين كده، وعليها رشه من الفلفل الاسود. طب احنا لو ما عندناش لبن وما عندناش البيضه دي نعمل ايه؟ ممكن ان احنا نستخدم نص كوبايه من الميه عليها معلقه صغيره من النشا ونقلبهم كويس قوي. احنا عايزين ماده كده اللي هو تكون سايله عشان نسقط فيها البطاطس عشان نحطها في البقسماط بتاعتنا. تمام كده، يلا بينا. وكمان انا مجهزه معايا دلوقتي اهو معلقه كبيره من الدقيق ومعلقه كبيره من البقسماط اللي هو الكريسبي اللي بيتباع عند العطار. تمام كده، ده متوفر وموجود عند كل العطارين. طب انا مش عندي البقسماط الكريسبي ده، ممكن ان احنا نستخدم البقسماط المطحون عادي بتاعنا خالص، او ممكن نستخدم دقيق بس، او ممكن نستخدم دقيق ومعاه معلقه من النشا عشان يطلع كريسبي ومقرمش. تمام كده. وممكن كمان ان احنا نستخدم الفينو بتاعنا زي الوصفه اللي احنا كنا عاملينها مع بعض. لو عندك فينو ناشف ان انت ممكن تطلعي منه زي البقسماط المطحون وتعمليه بيه. تمام كده. وحطينا برده معلقه صغيره من الملح على المكونات بتاعتنا دي عشان خاطر القرمشه اللي من بره تكون برده مطعمه وطعمها حلو، ما تكونش دلع. يلا بينا نشوف مع بعض. ودلوقتي بعد ما صبعتها بالشكل ده، وممكن تعمليها كوره زي ما انت تحبي اللي هو بالشكل ده، نسقطها في البيض وفي اللبن زي ما احنا شايفين كده، وبعدين نبدا نحطها في البقسماط بتاعنا بالشكل ده. تمام كده. وبعدين نبدا نرصها اللي هو تبقى ماسكه معايا بالشكل ده. تمام كده. ونبدا نرص باقي الكميه كلها بتاعتنا بالشكل ده. يلا بينا. دلوقتي انا خلصت الكميه كلها اهو. تعمليها صوابع، تعمليها كوره، تعمليها كوره مبططه، اللي هو الشكل اللي انت تحبيه اعمليه عادي مفيش مشاكل. ودلوقتي لازم نحطها في التلاجة او في الفريزر، بس طبعا يفضل في الفريزر لمده نص ساعه عشان تشمع وتمسك نفسها. وهنطلعها من الفريزر على زيت يكون بيغلي. تمام كده، يلا بينا. وادي البطاطس بتاعتي او الكفته بتاعتي بعد ما طلعتها من الفريزر، ده نزلتها على زيت سخن، لازم يكون سخن بيغلي. وشايفين النتيجه معايا عامله ازاي؟ خطيره. عاوزه اقول لكم ان الوصفه دي لو انت عايزه تخزنيها ممكن تخزنيها زي الفراخ الكنتاكي اللي موجوده في الفريزر، ان انت ممكن تصبعيها عادي وتعمليها زي ما احنا عملناها ونحطها في الفريزر تتشمع، وبعدين ممكن نعبيها في اكياس. تمام كده. يا رب تكون الوصفه عجبتكم، اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.